السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضر على لا تكنيك دو ترافاي بالاكس غيف بالفيري بروكسي باش نقدروا نقصوا من لو بوا دو فيشي ونقدروا نزيدوا فيه دوطخ اليمون باش يبان بيان شارجي au niveau ديال لي زيليمون 3 دي. كل ما زدنا لي زوبجي 3 دي كل ما الفيشي كيبدا يتقال وكيبدا يصعب علينا اننا نتحركوا في ليسباس اللي كرينا ونزيدو فيه دي زيليمون وحدين اخرين او نيفو ديال لا 3 دي. اذا اول تكنيك غادي نهضر عليها هي البروكسي باردون هي الاكس غاف، ومن بعد نهضروا على الفيري بروكسي. اذا لا تكنيك ديال الاكس غاف كتعتمد على انني نسيليكسيوني دي زيليمون مثلا ديال اسباس واحد اللي انا عندي باغ اكزومبل. هنايا نقدر مثلا ناخذ هاد لي زيليمون ديال هاد لاسباس اللي عندي في سيجور. بيان سور ناخذ كاع لي زيليمون اللي بغيت مثلا كوم سا بالت ندي سيليكسيوني وكنفيريفي لي زيليمون اللي خديتهم اون سيليكسيون بايزولي. هنايا بيان سور واخد معايا حتى الكاميرا غادي ندير الت بوغ انيلي لا سيليكسيون على الكاميرا ونعاود ندير ايزولي وكنفيريفي لا سين ديالي بيان سور في لا فيو بيرسبكتيف باش كنشوف شنو هما لي زيليمون اللي خديت. الوغ كيبان ليا بانني واخد معايا لا سبوت وهاد الكادر عاوتاني بالت كان انولي لا سيليكسيون نعاود ندير ايزولي لهاد ليليمون اللي عندي هنايا. فوالا اذا هادو هما لي زيليمون ديال سيجور اللي عندي هنايا بغيت نديرهم اكس غاف. اذا لا ميثود سهله شوف انني نجي هنايا كندير سيف سيليكت وبيان سور ما نونجستريهمش في الدوسيي ديال رياليزاسيون، غادي نونجستريهم في لو دوسيي ديال اكس غاف. هنايا غادي نرجع لو دوسيي دو طرافاي عندي هنايا. الوغ هنا في لي دوسيي اللي كنكريو نورمالمون نزيد ان دوسيي غادي نسميه هنايا اكس غاف. دبل كليك نسمي هاد لو فيشي هذا سيجور باغ اكزومبل. سي بون. من بعد كندير ايزولي و بيان سور غادي ندير هنايا سوبريمي. الوغ لاحظت هنا بانني ما كنتش خديت الفيريفار مع طابي. غادي نرجع كنترول زد وغادي نزيد اون سيليكسيون فيريفار ايزولي. فوالا انا خديتها دابا ونعاود نسيليكسيوني بنفس الطريقه بنفس الفيشي بوغ اجوتي. بعد نونجسترو بيان سور اوكي و ابخي ممكن انني ندير سوبريم. هاد لا ميثود هادي كتعاونني على انني يعني نتوما لاحظتوا بانني حيدت كاع لي زيليمون اللي عندي في هاد لاسباس. الوغ هاد الطريقه يمكن ليا نديرها من بعد ما كنكون حطيت دوك لي زيليمون ديالي في بلايصهم، حيت الاكس غاف ملي غادي نعاود امبورتي فيشي بلا تكنيك ديال الاكس غاف هو غياخد نفس لومبلاسمون ديالهم. ما يمكنلياش نسيليكسيونيهم ونعاود نومبلاسيهم في نفس لاسباس ديالهم. اذا غادي ندير نفس الطريقه لاسباس ديال لا كويزين غادي نسيليكسيوني كوم سا كنسيليكسيوني بكونترول بور اجوتي دوطخ زيليمون في لا سيليكسيون و الت بور انيلي لا سيليكسيون على دي زيليمون اللي ما بغيتهمش. اذا بالنسبه لي غادي ناخد هنايا لاسباس ديال لا كويزين كاع دوك لي زيليمون اللي انتغريتهم او نيفو ديال لا 3 دي نعاود ناخدهم اون سيليكسيون وبيان سور نتاكد من بعد ما كندير ايزولي عشان واخد معايا الكاميرا واخد معايا فيريسان ونعاود ندير ايزولي نعاود نفيريفي لاسين ديالي في الفيو بيرسبكتيف ونشوف شنو هما لي زيليمون اللي خديتهم معايا اون سيليكسيون. يمكن لي انيولي لا سيليكسيون هادو داخلين معايا في الجروب الو نخليهم. فوالا اذا هاد لي زيليمون كلهم ديال لا كويزين غادي نونجستريهم
بوحديهم بنفس الطريقة في الاكس غاف، وغنسمي هاد لا سيليكسيون جديدة نسميها كويزين. تخي، ونعاود ندير سوبريمي هاد لي زيليمون بيان سور اللي عندي ديال لا كويزين، كندير لهم سوبريمي من هاد لاسين. كوم سا لاسين كتكون خفيفة، كيمكن ليا نتحرك فيها كيف ما بغيت. وهنا لا ميثود دو طرافاي اشنا هي، هو انني كنرجع مثلا باغ اكزومبل اني نفرض بانني باقي ما بلاصيتش لي كاميرا ديالي. اذا هنا باغ اكزومبل غادي نسوبريمي كاع لي كاميرا اللي عندي هنايا، غادي ناخذ كاميرا، غادي نسيليكسيوني كاع لي كاميرا اللي عندي هنايا وغادي نسوبريميو. لا ميثود ديال اكس غاف كتنفعنا ملي كنبغيو يعني نتحركوا في لاسين، تيبان لينا بان لاسين يعني ولات صعيبه في الموفمون ديالها، وباش نحطوا دي بريز دو في اللي يكونوا مثلا على لاسين ديالنا وهذا كيتبان شويه يعني كومبليكي. اذا هنا بيان سور غادي نكري كاميرا مثلا في ليسباس، لاحظوا معايا كيمكن لي نتحرك في ليسباس فاسيلمون. غادي ندير هنايا سي و بوزيسيوني مثلا الكاميرا ديالي بوزيسيون كوريكت ديالها اللي بغيت نشوف فيها لاسباس، كنتحرك لاسباس كيف ما بغيت، ميكونش عندي بلوكاج ولا كنحس بلاسين انها ثقيله ولا شي حاجه. مثلا انا بغيت ناخذ هاد لابريز دو في اللي عندي هنايا، كنحطوا الكاميرا ديالنا هي الاولى في لاسين. سيفي انني نجي هنا وبيان سور كنمشي لريفيرونس كندير اكس غاف سين، كندير اجوتي، كنمشي للفيشي اللي انغوجيستريت فيه باردون. مثلا انا عندي سيجور هنايا، غادي ندير اوبن وغادي ياخذ لي هاد لاسين هادي كوم فيشي اكس غاف. شنو كياخذ هو؟ كياخذ غير شومان داكسي، يمكن لياش هاد لاسين هادي بيان سور انا غادي ندير فيرمي، يمكن لياش نسيليكسيونيها ونديبلاسيها، ولكن كتحط بنفس لي ماتيريو ديالها بنفس لي تيكستور ديالها وفي نفس لي كوردوني دو ليسباس ديالها. وابخي كيمكن ليا لونسي الكاميرا. هاد لا تكنيك هادي كتعاوننا بزاف، لان من بعد ما كنعمروا لاسين ديالنا وكنشارجيوها بليزوبجي كيجينا صعيب اننا نافيغو فيها ونحركوها وما نزيدو فيها دوطخ اوبجي. دابا كيفاش ممكن انني نزيد دوطخ اوبجي على هاد لاسين هادي اللي عندي هنايا؟ بيان سور هذا فيشي اكس غاف يمكن ليناش نسيليكسيونيو ونخدمو فيه. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نسوبريمي بور لو مومون، ولا يمكن ليا كاع نخليه سي با غاف. كنحلو اون باراليل، نحلو اون باراليل يعني الفيشي جديد ديالنا. اذا هنا كنحلو لاسين ديالنا جديده باوبن عاديه. بيان سور غادي نحل الفيشي ديالي دابا اكس غاف مثلا سيجور بطريقه عاديه. فوالا كيمكن ليا نسيليكسيوني دابا هاد لي زيليمون هادو، يا اما كنزيدو عليهم دوطخ اوبجي في لاسين. مثلا بغيت نحط شي حاجه على لا طابل ولا شي حاجه لومب ولا شي حاجه كيمكن ليا نزيدها. ميم الا بغيت نموديفي باغ اكزومبل لي ماتيريو ديال شي حاجه، اذا كنخدمو يعني كناجوتيو لي زيليمون في هاد الفيشي هذا. يسوفي انني داك لو شونجمون اللي درتو هنايا كندير لي اونغوجيستري اوتوماتيكمون كيتشونجا في لو فيشي ديال البروجي ديالي، لان عنده لا ليزون في الاكس غاف في الغيفر كياخذ لا ريفيرونس ديالو من نفس شومان داكسي اللي اونغوجيسترينا فيه. اذا هذه هي لا تكنيك ديال اكس غاف. اذا ليكزومبل اللي غادي نوريكم هنايا، اذا هي باغ اكزومبل انا بغيت نبدل هاد لا طابل هادي وبغيت نزيد اون اوتر طابل باس هنايا. اذا مثلا هاد لا طابل هادي ما عجبتنيش، اذا غادي بون غادي نسوبريميها
وغادي ناخد اون اوتر طابل غادي نوريها لكم هنايا. يعني عندي اون اوتر طابل هنايا، هادي هي لابيرتو ديالها بلا باجور اللي فيها، بغيت نانتيغريها في لاسين. اذا هذيك اللي بغيتها، بغيت نحطها في لاسين نشونجيها بالاخرى. اذا اول حاجه غادي ناخد لي ماتيريو ديالها بيان سور كلهم اون سيليكسيون. غادي ندير كونترول سي، وبيان سور كيف ما يعني شرحنا ديرنييرمون اننا خصنا نحطو هاد لي تيكستور في الدوسي ديال التكستور. هنا عاد نجي ونامبورت، ندير امبورت ميرج لهاد الفيشي ديال لا طابل. هنا ندير اوبن بيان سور الجروب. وي بيان سور خصني نشوف بانه راه ديجا اون جروب. غادي ناخد ديبلاسمون، غادي نديبلاسي هنا، وغادي نشوف لومبلاسمون الجديده ديالو. وبيان سور نفيريفي كاع لي بوزيسيون، نكون سور بانه راه محطوط في لومبلاسمون كوريكت ديالو. مزيان، راه عندو لي ماتيريو ديالو تو مزيان مزيان. بغيت نزيد اون اوتر طابل الباص هنا. هذا نافو شويه كوم سا سي بون. بنفس الطريقه غادي ناخد باغ اكزومبل لا طابل اللي غادي نعطي بها اكزومبل هي هادي، ما فيهاش لي تكستور، فيها غير لي ماتيريو. اذا غادي نمشي ديريكتومون، غادي ندير امبورت ميرج لا طابل اللي عندي. امبورت بنفس الطريقه حتى هي اون جروب. خصني ناخد هاد الجروب هذا، فوالا ها هو، و نفيريفي لومبلاسمون ديالها لاسباس اي ميم لا طاي. الوغ بالنسبه لهاد لا طابل هادي، الا شكيت في لي ماتيريو ديالها خصها حتى شي حاجه ايزوليها. ندخل للجروب، ندير اوبن، ندير ماتيريو، نفيريفي الماتيريو ديالها. دائما بيبات فيريفي وكنشوف واش هي فيري ام تي ال. اذا سي بون هي فيري ام تي ال، معطي ليها كولور. داكشي علاش متتبانش. نفس البرانسيب غادي ندير بيبات هادي، نشوف اذا فيري ام تي ال. اذا هادي كروم وهادي جو بونس بانها معطي لها كولور ومعطيها افي دو ريفليكسيون هنايا، باش تكون بحال الريزولطا اللي باينه في لابيرسي اللي عندنا هنا. اذا الماتيريو ديالها ديجا مقاد هنا. سي بون. ملي تاكدت بان الماتيريو ديالها راه كاين، غادي ندخل للجروب، غادي ندير كلوز، وبيان سور نرجع لاسين. يسيفي انني ندير انغوجيستري كوم وبيان سور غادي نشوف لو شونجمون اللي غادي يوقع هنايا او نيفو ديال البروجي. حنايا ديجا دايرين كاميرا هنايا، الا لاحظوا معايا باقي ما وقع حتى شي شونجمون. يعني ناخذ هاد لا بريز دو في كوم سا باش يبين لي لو شونجمون اللي غادي يوقع هنايا. بيان سور باش نشوف لو شونجمون جديد خصني نمشي لريفيرونس، ندير اكس ريف سي، كنسيليكسيوني الشومان داكسي، كنديكوشي في الاول انيبل، وكنعاود ناكتيفي باش كيعاود ياخذ ليا الشومان داكسي جديد بلو شونجمون اللي دار واللي كنلونسي الغوندو ديالي. بيان سور غادي ياخذ ليا الغوندو كيف ما زدت فيه دوك لي زيليمون جداد. لاحظوا معايا واخدا لا طابل بالماتيريو جديد ديالها، و بيان سور الاباجور اللي زدتها في لو كوان هنايا بالماتيريو ديالها. بيان سور ما نهضرش دابا على الريغلاج الكاميرا، لان سوي سور بان ديك الكاميرا اللي كريتها جديده بيان سور اكس غاف ليكسبوزيسيون ديالها جو بونس ما غاديش يكون مقاد في الاكسبوزور كونترولر. شوف فوالا. اذا غادي ندير هنايا واحد 11 فوالا فوالا. سي بون لي زيليمون هما تيبانو كلشي بيان. اذا هذه الطريقه ديال اكس غاف.
جيسبر تكون واضحه. وغادي نحبس لا فيديو هنا باش ما يجيش طويل، وفي الفيديو اللي جاي غادي نهضر على لا تكنيك ديال البروكسي وكيفاش نخدموا بهم بجوج فيشي واحد، يعني البروكسي والاكس غاف. ميرسي.